السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقناة روائع الوصفات. أهلا وسهلا فيكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله رح نعمل جوانيح الدجاج. طريقة سهلة وبسيطة إن شاء الله رح تعجبكم كتير، وطعم كتير كتير روعة. يعني بديش أحكي لكم، ريحتها كانت موصلة لأول الشارع. يعني جوزي إجا من برا بقول لي ريحتها ما شاء الله، من حديت ما فتحت باب الدرج ريحتها يعني واصلة لتحت. إن شاء الله بتجربوها وبتعجبكم. شايفين كيف من جوا مستوية وطرية ومن برا مقرمشة، وريحتها كتير كتير زاكية بمكونات سهلة وبسيطة. إن شاء الله راح إن شاء الله تعجبكم. خلينا نبلش نشوف إيش حطينا على جوانيح الدجاج. طبعا جوانيح الدجاج يا بتشتريهم يعني أجنحة، يا لما تشتري الدجاج بتصيري تقيمي منهم الجوانيح وبتخليهم بكيس بالفريزر. غسلتهم ونظفتهم، نقعتهم بمي وخل وطحين قد 10 دقايق، بعدين غسلتهم مرة تانية ونشفتهم منيح منيح. بدنا نحط البهارات. حطيت ملح، طبعا الملح حسب الرغبة. حطيت معلقتين صغار. حطيت معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة من الفلفل الحار المجفف المطحون أنا طحنيته. زنجبيل ممكن فريش وممكن ناشف برضو كله معلقة صغيرة. بابريكا معلقة صغيرة. بودرة الثوم معلقة صغيرة. اللهم صل على سيدنا محمد. ومعلقتين من الصلصة. معلقة من الريحان الناشف عفوا. الريحان أنا بلقطه بغسله بنشفه وبخليه عندي، ما بجيبه جاهز. عندي بصل أخضر وتوم، قطعت البصل صغير صغير وحطيته، والتوم دقيته كمان وحطيته، وفركتهم كتير كتير منيح مع بعض. بعدين بدنا نحط الأشياء السائلة. بنحط دبس رمان تقريبا قد معلقتين كبار. بنحط زيت زيتون كمان قد معلقتين 3 برضو زيت زيتون. وبنحط عصرة ليمونة تقريبا قد كمان 4 أو 5 معالق من الليمون. زي ما شفتوا حطينا البهارات ودعكناهم مظبوط. بعدين حطينا الأشياء السائلة، خصوصا زيت الزيتون. لو حطيته قبل البهار ما بمسك البهارات على الدجاج، فهذه لازم يعني الشغلة تحطيها بعين الاعتبار، إنه لازم تبهري وتدعكي الدجاج أو اللحمة بالبهارات. بعدين بنحط الزيت. إذا حطينا الزيت بالأول البهار ما بمسك باللحمة أو الدجاج نهائيا. فعصرت الليمون وبدنا نسيبها تقريبا ساعة أو ساعتين زي ما بتحبي، وإذا بدك قبل بيوم كمان تحطيها برضو بصير. جبت صينية الفرن، ما حطيت عليها أي إشي، ما دهنتها أي إشي. صفطت الجوانيح زي ما أنتم شايفين تصفيط منيح جنب بعض عشان كله ياخد نفس الاستواء. أخذت معي تقريبا بالفرن ساعة إلا ربع. حطيتها تحت، خليت النار من تحتها تقريبا نص ساعة. بعدين رفعتها للتحمير كمان تقريبا ربع ساعة أو يعني 20 دقيقة زي ما أنتي طبعا بدك تكوني تراقبي الوضع، لأنه كل فرن عن فرن يختلف الحرارة تبعته. على 180 أنا فرني كهرباء، حطيته على 180. سخنته أول بعدين فوتت طبعا الأجنحة عليه. الأكل ما بفوت على الفرن هو بارد، بتخليه قد 10 دقايق بعدين بتفوتي الأكل اللي بدك تعمليه على الفرن. زي ما انتم شايفين هيك خلصت معي، أخذت معي ساعة إلا ربع. طعمها كتير كتير زاكي. إن شاء الله بتجربوها وبتعجبكم. أكلة سهلة وبسيطة وخفيفة، إن شاء الله بتفيدكم برمضان. تابعوني إن شاء الله رح أنزل لكم أشياء زاكية في رمضان كمان، ورح نعمل أشياء قبل رمضان عشان يعني في رمضان الواحد ما بفضى إنه يعني يصور أو أسجل. فاللي بصح لي إني أسجله برمضان إن شاء الله رح أسجل لكم إياه. وممكن إنه إن شاء الله قبل رمضان أعملكم أشياء كتير زاكية وبتنفع إن شاء الله لرمضان. بترجعوا للفيديوهات، الفيديو اللي بتحبوه بتسيفوه وبتخلوه عندكم عشان إن شاء الله تستفيدوا منه بشهر رمضان المبارك. وإن شاء الله يجي علينا وإحنا بصحة وسلامة وخير أجمعين، ويعطيكم العافية.